بتعرفي ايش عندك مكسرات؟ راحت تتاكد ايش في عندها مكسرات. لازمني اغمى اكثر شيء. أوه. يلا يا جيم. نعم يا بابا. شو؟ غبش التليفون، شفت طيارة؟ شايفين رطوبة برا؟ راح التليفون. كيف بدي امسح؟ تعالوا تعالوا هون حفايا، هلا بصير جايكم سود. تعالوا بابا حبيبي شغل دفاعات. تعال. ليش شغلت لي برا؟ تعال تعال فوت سنو، تعال. ليك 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 ليك. خلو ماما شو؟ يلا ادخلوا لجوا، يلا صف مشي. عرفتي ايش بدك؟ ايه. ها؟ كثير غاد. يلا أمن على القهوة، أهم شيء أمن على البنات. كم تطلع؟ شو؟ بدي 2 كيلو، أعطيني 2 كيلو. شو في؟ شو في؟ أيوة الهيل الهيل شاد 50 جرام هيل للاثنين. 2 كيلو. لل 2 كيلو 50 جرام بس. هي خلطة ريتشو، أنا ما بحب الهيل كثير، عرفتي؟ ولا قال لك عملهم، خليهم 70 جرام، خليهم 70 جرام ما بيأثر. ايوه حط حط. يا سلام عليك. خلص هدول 2 كيلو ولا كيلو؟ معناتها 35 جرام لكل. الكيلو اللي بعده. خلص. شو هدول البن اللي حاطهم هونيك معربشهم؟ هذا فرنسي. فرنسي؟ ايه. ما بتجي ثقيلة طعمة. تجي هي بندق، شوكولا. بالله. ايه. هات نجربها. طيبة؟ يعني انتم عاملين الخلطة الفرنسية؟ كنتوا اول تعطوني مع كل كيلو بن من هاي، ليه ما عم تعطوني؟ حبيبي كان عرض. ها؟ كان عرض. عرض؟ خلص خلص. طيب بالطول، المهم ناخذه. يعني هي انتم عاملينها ولا شو؟ جرب. فرنسية فرنسية؟ خلطة فرنسية. بندق شو قلت لي؟ بندق على الاغلب شوكولا. طب ما عندك اقل منها؟ اجربها، اذا عجبتني باخذ يعني نصها. لا هيك جاي يعني. هيك جاي علبة خلص واحدة. اذا ما عجبتك انا بشربها. خديها بنشوفها اذا طيبة. بظن ما بتجي، ما بتجي ثقيلة هي. طيبة؟ تيجي يعني في نسبة الأسود، البن الأسود فيها قليل. شقرة. قريبة الكباشنينو. ليش فتحتيها؟ لا مسكرة. شو عاملين لي؟ شوكليت. شوكليت. خليها، خليها، خليها نشوف. بجوز تحبيها أنت، لأن ننوش مالها بالقهوة، ما بتحب القهوة. والله أنا ننوش بدها اشو؟ بدي لوز ني. حط ثلج عليه وناكله بالبيت مثل ما هلا كان. بناخذ لوز ني. والله. هلا بناخذ. وين اللوز الني؟ مو هلا. وين اللوز الني؟ شو هو؟ منزلين فستق يا عيني. هذا الفستق الحلبي المضبوط بيجي حبته صغيرة. شايفينه؟ ولا يعني لو الحبة برا هيك، شايفينها في حبة، شايفينها هي كبيرة؟ لو بتكون هيك قد الحبة مثل هاي ما في. هاي في نكهة، حسوا بالنكهة. يعطيك العافية، والله مشتاق لك. لوني شلوني معلم. واخيرا واخيرا. بس ما هو مملح هذا كانه. هذا ني عندي ليك. اسمع اعطيني كيلو منه. حاضرين. هذا خليه نص بنص. هلا هلا بشوف. شوفوا لي، شوفوا لي هالحركه. كبيت شو اسمه؟ كاجو. كاجو كبيتي؟ مو كثير، شوي. ليه ما سالتيني؟ لك طلع بقلبه هذا. فضيحه العالم هون ما حلوة. ايه شو شفتي هون كمان؟ عم يشتغلوا شوكليت كله صار يشتغل على عيني. بس انا بدي هذيك اللي بتجي بال الأساسية. الأساسية بتجي أربع أنواع. معقول هي؟ لا لا مو هي. هي لا لا هي شغل هون عم يعملوا، حرام عم يعملوا نفسها الجماعة. بس أنا بدي عشان راحتي النفسية بدي إياها بالعلبة هذيك تبعية الأساسية. ورجيني لأشوف عاملين نفسها على شكل بسينة، شكل قطة. لا كلها شوف. لا ما بدي، خلص ما حرام، رجعها رجعها. اسمع شوي، رجعها خلص. رح آخذ 2 3 4. لك ما تقصها، والله ما تقصها، يخلي لي اياك، ما حرام والله. اسمع اخذت. طب ليش حرام؟ ليش انا قصة وخضر. قصة واخذها؟ هي غير هاي؟ نفسها، بس هي ضيافة غير ضيافة. لك والله ما حلوة يعني. لا خلص. لا هي اخذنا 4. تفضلي مدام. شايفين؟ بقلبها كنافة لسه هذيك عاملينها هيك مثلها. وينها؟ كبيرة مربعة. ايوه نفسها. انا بالنسبة لي خذ لي وحدة من هاي ورجع هذيك، ما بدي هيك كثير سميكة. هذيك فيها كنافة أكثر. الصغيرة. هي لانه دقيقة، هي فيها ال filling الحشوه والله اكثر انا الفستق. جو دمعت قلم، بس طيبة طيبة والله. مسكوا الشام صيبة، مع انه لسه ما دقت هذيك، بس شكله صيبة. مستحيل تكون اطيب من هيك. ها؟ لا لا خلص خلص، ما برسم ما برسم. هاتيها خلص. لا خلص، ما هيك بتنزل شوفة وحدة لانه لك ما هيك ببطني. بدي اكسر. لا خلص، لا انا هي حبيتها انه هيك رقيقة، هديك سميكة، انا ما بطلع. ثقيلة بس والله. هي مريم بتكيف عليها. شو بدنا هلا من هون لسه؟ اعطيني لوز ناي. بدنا كاجل بالفستق بال وينه؟ هذا بالزعتر كثير كان الملون قوي. ما بعرف، عن جديد ايه مقويين الزعتر، مكترين الزعتر يمكن. لا لا لا، حطه بقشره هاد. في احسن منه؟ لا. انا بعرف بيجي حبته اصغر. الامريكي الحبة الكبيرة بتجي. امريكي هاد؟ معكم سامحوني بوحده. صحة وهنا على حسابك. العمى شو هالفلتر طلع لي. وينك؟ تعال اطلع معي. شو هالفلتر؟ عم بغرق هذا. شو هالحوريه هي؟ كأنه فرنسي، العالم فرنسي هذا مبين. شوفوا بدلنا، غيرنا انه ما اخذنا هدول، شايفينهم؟ ورجيني بصير عليها هذا؟ لا ما بصير، بس على البشر. شايفين؟ بدال هي اخذنا هذا جايين هيك، تعالوا شوفوها. اخذنا جايين هيك، عرفتوه صغار. هذيك القطعة كبيرة، إذا بياكلها الولد بدها تمشي معته، صدقوني. هاي جنب القهوة بنحط، تحط لي اياها هنا مش بس اكيد ما راح اكلها، راح يجي السراء الحلوى وياكلها. عرفتوا؟ عم شوف هذا البزر. شو هذا البزر الايراني؟ بس كثير قاسي. انا خليني اغير هذا. وينه؟ ايه هذا. ايه بتجي هيك بس حبته قاسية يمكن. حبته قاسي وجعت لي اسناني. شو؟ طيب okay بدنا ناخذ كمان من الزعتر. كاجو. اي معلم اعطيني نص كيلو من هاد الكاجو. دوقني الجبنة بالله، دقته مع انه هداك اليوم بس ما حسيت استطعمت. بالقشر. وين الكاجو اللي بالجبنه؟ وينه هاد؟ ايوه هيك تشكيله. شوف هذا شو اسمه؟ ها؟ مش بالقشر، هذا اول مرة بشوفه انا. هذا المشمش، العجوه بتطلع بقلب المشمش بياكلوها، بشيلها من تمه بحط لك اياها هون، بتجي انت بتشتريها. ايش بك؟ شو؟ عرفتي؟ عشان ما تشتري شو بدي اعمل؟ بطلع المشمشة، بطلع من قلبها هيك، بجمعهم بجيب بيعهم. لانه هي اي نوع مش مش بجيبوه. بس بدك تحمصهم. بدهم تحميص. فيها ريحة البزاق بعدين. يي يعني شو خلص؟ ريحة اللون على التحميص. ما عرفني. ها؟ حط لي ايه، حط لي نص كيلو كاجو بالجبنه، وحط لي نص كيلو زعتر. دقت الجبنة؟ ايه دقتها. طيب على هذا فكرة الكناري اطيب. كناري؟ يا هدهد كناري بالكاري قصدك. الكناكر. كناكر، انا كناري، كناكري. كناكري هذا. عم بدور على الكناري لي ساعة. كريكرية بلبنان بيقولوا. ما شاء الله ما اسرعك انت. هذا بالجبنه وضل عنا بالزعتر، بس الزعتر شكلكم مقويين له الصبغه او شيء. دوقني طعميني، بدي اشوف. ما بدنا كان. لا ما كان زعتر اخضر لما جبناه، كان من هذا، كان من هذا لما جبناه. هذا الجديد شوفوا. كمان طيب. فرجيهم فرق اللون. ايه مبين عاملينه mix، خالطينه. خلص حط لي نص كيلو منه، اثنين. هون ما بدك شيء، بس هن نفسهم عارضينه هنيك ولا شو؟ كله شوكليت وكله. شو هذا اللي منزلينه؟ ها؟ شو هذا؟ ما بعرف. هذا شو راحة؟ هذا مثل الراحة. ice cream؟ شو والله؟ ice cream؟ وهدول ice cream مجفف. هي عندك- فواكه مجففة؟ اي هي. هذا ice cream. هذا ice cream. عندك انت هنيك فواكه مجففة؟ اي في موز. انا علب صغار هدول. هنيك عندي مشكل. هاي في موز، هذا موز مجفف عاملينه. في اناناس وفي لا نفسه الترند فراولة. ايوه. ها؟ ترند الفواكه المجففة. نجربها؟ نجرب مشكلة تشكيلة. مشكل هيك عندي هون جوا. وينه؟ هيك مشكل؟ لا انا خذ لي، خذي لي تاي لك، خذي هاي عينات. ايوه برافو عليكي. هي فراولة. وهذا اشو موز؟ في خضار. ايه هي موز. لا هاي الموزة حبتها اكبر. هذا صومالي، هذا شكله إيه، بلدي. بلدي. يا ابنك يا ريت شو. وهاي شو اخذتي؟ وهاي ال ice cream. نجربه. شو في كمان؟ زعفران الايس كريم في. زعفران لا، ما بدي الايس. زعفران. لخدية انا بدي اجربها، ايش بدك مني؟ الزعفران مو طيب اخي، مو طيب. في مانجو. بنجرب. okay مانجو داي. هاتي امسكي، رجعت حطيتها على جنب سحبتها، امسكي. حبه لك. وين اخر حبه؟ شو؟ الاناناس؟ توت. لا انا بشر. طلعي ها عينك والله. هذا شو؟ هذا strawberry. بروبري؟ لك توت، توت توت بري. خلي. كم هذا شو؟ هيك ننوش كيف عم حملها ياهن. يا الله يا ننوش. okay خلص حطيهم، ضل شيء، اعطيني من كل شيء، ما بدي يكون جيت ها ها هاي شو هاي؟ اعطاني. اخذت المانجو. اخذنا المانجو. شو هاي اللي فوق؟ لا ما الخضر، هي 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 اناناس يمكن ما لك هي المدللة. اناناس ما اخذنا. ايه وهي هي توت بري كمان. كمان كمان شلون توت بري وشو؟ ايس كريم هي. هاي توت، شو هاي تحت؟ اناناس. هي الاناناس ايه. خلص يلا تعال حطهم هون. ها اخذنا، اخذت هي. ما شاء الله عبالك. خلص هدول بس، هدول بس مشان ما يطلع المشوار على الفاضي. ها ختمنا الترند، مو اخذنا كل شيء؟ ايه. طيب بس ضل عندنا trend هال chocolate المنحوس هذاك بالعلب، وين بجيبه؟ الكبيرة. الكبيرة اللي بتيجي هيك سميكة وكبيرة هيك بقلب، بيجوا 4 أنواع بكرتون box واحد. نفسها بس الكبيرة اللي اخترع الترند بدي اوصل له. ما عم ما عم ها؟ شيء قالب صار يشتغل هلا مع كله. ايوه بدي هديك انا، ما بلاقي منه ولا واحد فيكم فيه خير لإلي، ولا واحد فيهم. ايش بدك امسك الكيس؟ مو انا. ولا واحد فيكم فيه خير لإلي، يقول لي تعال ريتشو جبت لك اياهم تعال خذهم، بجي بجي منه بتصور معي بشوفك وبنحب بعض.